طب حسكر المحل على اساس انه انا هيدا محلي ومسكره. انا ما بعرف هالشغلة. نعم؟ ما بفهم بهالشغلة انا. حسكر المحل على اساس هيدا محلي ومسكره. لك يا ابو امين، شو بيعمل؟ كيف يسكروه؟ من وين هذا بيسكروه؟ حسكر المحل على اساس هيدا محلي وانا مسكره. روح روح. شو بك؟ هيدا اول شيء مش لإلي، هيدا المحل مش لإلي. حسكر المحل على اساس هيدا المحل الي انا بملكه ومسكره اليوم عاطي عطله. طيب ليش انت شو عم تعمل حيوان؟ شو بك؟ انت جاي منين؟ مسافتك شو؟ بدي اطلب ايد وحده وقايل لهم انا معي كثير مصاري. يا خيي روح روح اتركني. اهلي مش قبلانين. ما اهلي. فتش فتش. قايل لهم انا مسكر. اتركها. يه؟ روح اشتغل غير شغله. طيب يعطيك العافية. إذا مرقوا وشافوه مفتوح بتعمل لي قصة. هلا. إذا مرقوا وشافوه مفتوح. روح من هون. طب ناولنا شيء، روح نجيب محابس بس. روح. الله يسامحك، الله يسامحك. رح حط مقفل، رح جيب ورقة رح جيب ورقة. روح من عندي عم بقول لك عشان خاطرك بخزق قتلك. ليك ما بقعد اشتري. روح. الله يسامحك. رح ابقى خلص، رح سكر هيدا وهيدا، انا على اساس بملك محلين. رح سكر هيدا المحل. طب اغلقه بس حتى لك روح. طب معك شيء لحتى نسيسر؟ روح من هون. شو بك؟ شو بك؟ شو في؟ لك مش القصة، رقصة. بدي اطلب ايد وحدة وقايل لها انا بملك محل وقايل لها اليوم مسكر. لازم نسكر المحل او نحط مقفل، بدهم يمرقوا يشوفوا المحل مسكر، ما حلو يشوفوه مفتوح بطلع كذاب. انا خلينا نسكر انا وياكم. شو دخلك انت؟ شو دخلك انت؟ شو دخلك انت؟ اذا انت كذبت شو دخلك؟ شو تسكر المحل لانك انت كذبت؟ طيب الله يسامحك. لك القصة رح خبر القصة. روح من وشي. شو القصة؟ خليها، شو القصة؟ شو في؟ جاي سكر محل. ايه؟ ليه بدك تسكر؟ انا عم بحكي مع وحده قايلة معي مصاري وعندي محل واليوم سكر، بدها تمرق تشوف، شفته مفتوح بيطلع كذاب. ولا شيء، شوف غير مطرح. شو محل بين؟ حيغلقها نص غلقة. ولا شيء. نص غلقة. ولا نص شيء ولا شيء. لك لهون يا خيي. يا خيي ليش انت كمان ما عندك؟ ما خلاص عم بقول لك مشان صاحبته بده يتجوز. رح حط مقفل ورقة. ولا ولا لزقها. ولا شغلة عم بقول لك ما تقرب. نص نزلة. ولا ما بدي يا خيي. لا انا ضايق ولا لغية. ما بدي. بقول لك لهون ولا هون ولا هونيك. احكي لك معه كلمة لغية. نزله من عندك، انا رح نزل. عم بقول لك روح من هون. طيب ليه عم تعصب؟ انت ما عم بتفهم. شباب رزق؟ يا خيي روح روح على شغلك، الله يخليك. انا جاي من مفتح معي. ما بدي لا تصلح، روح من هون. انا اذا بتسمع روح من هون. اذا بتسمع مني خلق له اياه لهون. ولا شيء. بس بدي اقول لك الله باين الكاميرا هونيك، عمل لها هيك. عيش عيش.